أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم हर किस्म के जादू और मुसीबत से निजात के लिए सूरह मोमिन की इब्तदाई 3 आयतें एक बार पढ़ें। حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا